بالخير حبيبي. مهندس علي. تاج راسي حبيبي علاوي. حبيبي. الغالي، اكيد عندك فيس. اي طبعا اكيد، ماكو واحد شاب هالوقت، يعني اكثر الشباب عندهم فيس. عندك فيس؟ اي نعم، عندي. زين، داخل زاحف داخل الفيس او داخل لك وحده وانت داخل احد؟ والله صراحة يعني ماكو شاب ما يزحف على الفيس، يعني خاصة اذا وقت فراغ او هذا قاعد. اعتراف حلو. ايه. هذا ما بيه اعتراف شيء. لا، ما بيه شيء. ما إيه. بيه شيء. الشاب ومن حقه. زين، متواعد ويا بنيه مثلا؟ اي طبعا اكيد. من خلال الفيس والتواصل الاجتماعي؟ اي نعم إيه. شلون طلع؟ صحيح. شلون طلعت شكلها؟ والله الاكثرية يعني يطلع مو صورتها الحقيقية، ويعني تطلع يعني مخالفة للصورة اللي هي تدزها. يعني تشبه؟ ها، لا. مو مثلها؟ تشبه لو؟ ها؟ تشبه لو ما تشبه؟ لا، هاي احلى. اهلا، شنو صار؟ لك بابا، روح دا اسوي لقاءات راح على والدي، اخذوها اخذوها يا هاي تطلع لي الفيس هاي. إيه. ها. إيه. حضر الفيس مالتي بعد. متواصل بالتواصل الاجتماعي؟ لا، انا اكيد كل شاب صح. متواصل. صح لو لا؟ والله الزحف بكل مكان هو، بنات ولا ولد. اي. اي. زين، شنو ردة فعلك اذا قالت لك البنية وطلع نفسها شكلها؟ بس ترى وراي عشاء يعني وايد. زين، اذا طلع مثل هاي شكلها شو تسوي؟ قبل اقرب مكان انتحر من عنده، اي والله تخبرين، بس رجاء ابتعد يعني، فلا اعوذ برب الفلق. ممنونين حبيبي. حبيبي، هلا. واسفين على الازعاج. حبيبي، لا. وهاي زنوبه، ماكو احلى من عادتها. صدق الله يا ابو على شنو بعد شوي. زنوبه، تشوفين الشباب شلون يعني كاتبين نفسهم عليك؟ ما كلهم ما يعرفون، والله يعني احلى مني. احلى مني؟ احلى مني. زنوبة، انا اشهد هذا خنفوس، منو راح يطلعهم؟ انا لو انت. شنو؟ يطلعهم. يطلعم؟ ما عنده، يعني ما عنده. يطش لعم لعم؟ لعم لعم. لعم، لعم دجاج لو ما لحم لو شو؟ فهميني. ارفيق ارفيق، دليتك تزودني، انت مو على الفيسبوك. بابا، صابون ماكو هنا، عيب من الناس، عيب، ماكو بابا. قلت تعطيني ما اريد اسوي. باقين وياكم اعزائي المشاهدين بهاي تغطيتكم من خلال شاشتكم، شاشة قناة النهار، حبشكلات النهار.